الرمان. هلا. الرمان. هلا. ابو صقر، حيانيه، شارع السيد الرمان. هلا. ليلة العباس. كفو. وروح امي وروح صمير ابو وروح صمير اخوي ابو كمال اجسام وحق علي بن طالب وحق امير المؤمنين وحق ولاية علي وحق ولاية علي وحق الحسين وحق الزهرة وحق الكعبة الجريدية اليوم. الرماد. مو اليوم. الرماد يا رماد ولا كلها رماد. وحق علي بن ابي طالب وحق الزهرة وحق ام البنين، اذا ما اسكتهم الجريدية الرماد على الشهادة مالتي. انا ابو صقر والما ابو الصقر شنو هو؟ شوي. الله اكبر. هلا هلا ابو صقر. ليلة العباس اللي ما يعرف الصقر شنو هو؟ شوي. والله العظيم شوي. انا مستعد اقليهم الجريديه على قلبي والله العظيم وروح امي. مو هيك؟ انا ابن الحيانيه، انا ابن البصرة، انا ابن الملحة. الله اكبر الله اكبر. يا ابن العباس والله وروح امي. هذا بيك صحيح. انت ما تعرفني. انا ابن الحيانيه، انا ابو صقر والما ابو الصقر شوي. يا ابو حيد يا جماعة. هلا يا ابو علي كلك عفو. يا ابو حيد يا ابو، انا بطل العراق. هلا هلا. استاذ قيصر ابن عمي بطل العراق. قيصر حسين اي ابن عمي ابو كمال اجسام. ايه والامام علي. صحيح. انا ابو صقر. هلا. والما ابو الصقر يشوي. اي نارك عندك. ما دخيل اقول لك انت ابو طحين. شنو ابو طحين؟ ابو طحين ابو عزرائيل صاحبي. هلا هلا. انا ابو صقر. هلا. ترى شو الكظم؟ هذول جريدية. ايش الكظم؟ ايش؟ ايش اكل بزرابهم والله اكل والله اكل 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 على سمعيك والله هو زرابه عشا عشا عشا. هلا. ابو صقر انا. هلا. ومع ابو صقر شوي. هلا هلا. العاجة.